السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحبائي طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي التجريبي. أهلا وسهلا بكم معانا النهاردة ومكملين مع بعض. وبداية بنعتذر ليكم على التأخير اللي حصل في تسجيل الفيديوهات، بس الفترة الأخيرة كان انشغال قوي جدا في مراجعة الامتحانات، خاصة زمايلكم طلبة الأزهر امتحاناتهم على الوشك. فالحمد لله بفضل الله قدرنا نوفر الوقت ليكم، وإن شاء الله بنوعدكم إن احنا هيكون عندنا فيديو كل يوم ويوم. انتظرونا في تمام الساعة 9 مساء، يوم ويوم هنكون بننشر فيديو، ولو قدرنا ننشر يوميا هننشر. المهم زي ما وعدناكم إن شاء الله هنخلص ال15 إكزام قبل العيد بإذن الله. ويا ريت لو عجبك الفيديو ما تحرمناش من اللايك، ويا ريت لو تعمل شير عشان الفايدة تعم عليك وعلى كل زمايلك. وننبهكم ان الشير بتاعك هو اقل دعم ممكن تقدمه للقناة، فكل ما كانت المشاهدات اكتر كل ما ده هيشجعنا ان احنا نستمر في النشر اكتر واسرع. ونقول بسم الله الرحمن الرحيم، ونبدأ الاول بالفتحة والمعوذتين ونتوكل على الله. Question number 1. The rate of a change of electric current through a coil of self-inductance 0.25 Henry, which is required to generate an induced electromotive force of 10 volt equals. نفتكر مع بعض يا جماعة من قانون فاراداي كنا بنقول ايه؟ كنا بنقول EMF equal negative L times I delta I over delta T. هو عايز مين؟ هو عايز rate of a change of electric current اللي هي الريت بتاعي اللي هو دلتا I over دلتا T، اللي هو المفروض هيبقى equal EMF over L، يعني هتبقى 10 اللي هي 10 فولت over EMF 0.25 اللي هي هتبقى تقريبا 10 over quarter، يعني هتبقى 40 ampere per second. Question number 2. The opposite graph represents the relation between the maximum kinetic energy اللي هي المفروض بتبقى equal E negative EC. ماشي. of emitted electrons from the cathode of a photoelectric cell and the frequency of the incident light of cathode, so the critical wavelength of the cathode material is approximately equal to. والله نبص هنا الأول هنلاقي من اللو بتاعنا يبقى ال EC هنا هتبقى equal to، ومادام بس تاخد بالك إن هي معمولة بالإلكترون فولت، يعني المفروض نقول EC هتبقى equal to times إلكترون اللي هي شحنة الإلكترون 1.6 times 10 power negative 11. هتيجي بعد كده يبقى احنا عارفين، طيب احنا عارفين كويس قوي ان ال E equal HC over لامدا، ومنها يبقى لامدا سي اللي هو محتاجها هتبقى equal H C over EC. نفتح الكالكوليتر
هنقول مع بعض. يبقى أول حاجة ال H 6.625 times 10 power negative 34. C اللي هي تبقى times 3 times 10 power 8 over EC. ال E عندي كانت عاملة 2، هنضربها طبعا في الإلكترون عشان تتحول لجول، فهتبقى 2 times 1.6 times 10 power negative 11 I'm sorry power negative 19. هنقول equal هتبقى 6.211 times 10 power negative 7. طيب هو دلوقتي عايزها بالانجستروم، يبقى المفروض نعمل times 10 power 10 عشان نحولها لانجستروم، فهتبقى 6211 اللي هو تقريبا choose number D. اللي عليها الدور. The opposite figure shows two long parallel wires AB that are carrying electric currents. So if the magnetic flux density due to the current in wire A at the point X equals B, then والله قبل أي حاجة عشان نشوف مع بعض، هو الراجل الطيب قال لي إن المagnetic بتاع ال A عند البوينت X equal B. طيب هو المفروض البي اخبارها ايه بالنسبه للاي؟ هنلاقي ان البي الاي بتاعتها دبل الاي. تمام، يعني المفروض ما دام الاي دوبليكيت يبقى البي دوبليكيت، يعني المفروض هنعمل الماجنت تايمز 2. ماشي، هنيجي نشوف الديستانس، هنلاقي الديستانس بتاعتنا الديستانس بتاعت البي half than the distance بتاعت الاي. طيب إذا كانت الديستانس ريفيرس يبقى المفروض لو هي نزلت لهاف يبقى نعمل برضو دبل، يعني نعمل تايمز 2 كمان، وبكده يبقى المفروض هيكون السلك الواير بي هيديني 4 بي. تمام، يبقى أنا كده عندي الماجنت بتاع ال A هيكون B والماجنت بتاع ال B هيكون 4B. بعد كده طب انا المفروض هعمل اد ولا هعمل نيجاتيف؟ هبص والله المفروض ابسط حاجه خالص، قلنا دايما لما ابص للارو واعمل يمينك اكس شمالك او. طيب هنا الارو تاني برضو يمينك اكس شمالك او. هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان الاتنين من ناحيه الاكس بتاعتنا هيبقوا اكس واكس، يعني inward of the paper، وهيبقى هما الاتنين in the same direction، يعني هنعمل add، فيبقى كده الانسر بتاعتي b plus 4b يعني 5 inward the page، تبقى 5 inward the page اللي هي number b. Question number 4. If the phase angle between the total voltage and the current in RLC circuit is 45 and R equal XC, then the ratio between the inductive resistance of the coil and the capacitive resistance of the capacitor XL over XC equals. نفتكر مع بعض كنا بنقول tan ثيتا equal XL negative XC over R
اللي هي المفروض قال لي equal XC. طب إذا كانت سيتا ب 45 زي ما بيقول، يعني معناها إن tan 45 equal 1. يبقى إيه الوضع بالنسبة لي؟ يبقى بالتالي XL negative XC equal XC، ومنها لما نودي دي بإشارة مخالفة هيبقى XL equal to XC، وبالتالي يبقى XL over XC هنقسم على XC في الناحيتين هتبقى equal to over 1 اللي هي number A. The opposite figure represents an incomplete electric circuit if you have 4 wires of the same material and different in length and thickness. Each of them is connected separately between the 2 points X and Y اللي هما ال 2 points اللي عندنا دول اللي هيكمل بيهم السيركت. Then the ammeter reading becomes maximum when the connected wire is the. نفتكر كده يا جماعة ال I relation between ال I وال R كانت ال I reverse مع ال R تبقى related مع 1 over R. طب إذا كانت ال R نفسها related مع ال L over A يبقى منها ال I هتبقى related مع ال A over L. يعني إيه؟ يعني لو أنت عايز maximum reading الأميتر، يعني أنت عايز maximum current، هتبقى محتاج highest area and lowest length، وبالتالي يبقى أنت هنختار number C اللي هو بيقول لي shortest and thickest. Question number 6. The opposite figure represented some energy levels of hydrogen atom. So, if a photon of wavelength 43 angstrom ده كده الويفلنس بتاعي is emitted, the transition that represents it is. والله عشان نشوف الترانسيشن يبقى احنا عايزين نشوف الانرجي بتاعت الفوتون ده هتبقى ايكوال ايه. فاحنا عارفين من القانون اللي فات ان الانرجي كانت بتساوي HC over لامدا، وبما ان الاتش معايا والسي معايا واللامدا معايا لازم احط في الاعتبار ان الارقام اللي مديهالي حاسبها بالالكترون فولت، يعني لازم احول من انرجي لالكترون فولت، يبقى هعمل ديفايد اي. يبقى عشان تحول من انرجي لالكترون فولت تعمل ديفايد، من جول لالكترون فولت تعمل ديفايد اي اللي هي 1.6 times 10 power negative 19. نفتح الكالكوليتر بتاعتنا ونحسب سوا. هنقول ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. يبقى احنا عندنا اول حاجة ال H اللي هي 6.625 times 10 power negative 34 times 3 times 10 power 8 اللي هي C over، هنعمل over لامدا اللي هو مديهالي بالانجستروم، يعني هعمل 4 times 10 power negative 10 عشان نحولها لمتر، وبعدها
times E عشان نحولها للإلكترون فولت اللي هي تبقى 1.6 times 10 power negative 19 هتبقى equal الناتج بتاعي زي ما احنا شايفين هيبقى 2.86 إلكترون فولت. نشوف مع بعض الأرقام. أول حاجة هنقول transition A. transition A يعني أنت عايز from 1.5 to 13.6 طبعا فرق كبير جدا ما تنفعش. transition D. transition D يعني أنت عايز من 0.54 to 3.4. طيب نجربهم كده مع بعض. يبقى لو قلنا 10 نيجاتيف 4 هتديني 6 وبعدين 13 نيجاتيف 5 هتديني 8 13 نيجاتيف 5 هتديني 8 وبعد كده هنقول 2 نيجاتيف 0 هتديني 2 يعني هو نفس المقدار اللي احنا محتاجينه. يبقى كده ده transition دي اللي هي answer number B. Question number 7. In opposite figure, an electric transformer of efficiency 96% has a primary coil of 440 turns and a secondary coil that is connected to an electric lamp of power 36 watt and works on potential difference of 24 volt. So the number of turns of the secondary coil that matches the same specification that are written on the lamp is. هبص والله انت معاك دلوقتي البرايمري كويل فولتج كاتبها لك هنا 220 وبالنسبة للسكندري كويل فولتج هو بيقول لنا عامل 24 تمام. وهنا يبقى معايا هنقول ايتا equal V secondary over voltage of primary coil times N primary over N secondary. طيب نعوض كده مع بعض. يبقى أنا عندي إيتا كانت عاملة 96% يعني 0.96 هتبقى equal N secondary اللي هي 24 over N primary اللي هي 220 times NB اللي هي 440 over N secondary اللي هي مطلوبة معايا. ومن الشكل اللي قدامنا يبقى هنا over 220 يبقى دي هتبقى فيها 2 2 times 24 يعني هتبقى 48 تمام. ومنها ال NS هتبقى equal 48 over 0.96 هنا over 48 فيها ال 1 over 48 تبقى 0.2 يعني هتبقى نحسبها هتدينا 50 turns. بسم الله الرحمن الرحيم. Question number 8. The common feature of laser and X-ray photons is that they. طبعا هيبقى الاختيار بتاعنا number C have the same speed
in the space، لأن طبعا السبيد بتاعتهم in the space اللي هي 8 times اللي هي 3 times 10 power 8 meter per second. Question number 9. Two parallel wires are separated by a distance of 7 centimeter. The common length between them is 35 meter. يبقى دي كده ال L بتاعتنا. An electric current of intensity 25 ampere passes through each of them in the same direction. يبقى هما الاتنين عندهم ال I ب 25 ampere، ومادام in the same direction يبقى الفورس ما بينهم هتبقى attraction، ومادام attraction يبقى number A ونمبر D هيبقوا غلط. تمام. طيب pass through each of them in the same direction, so the magnitude and the type of the mutual magnetic force between them are. يبقى هنقول عندنا معانا ال distance 7 سنتيمتر، يبقى ال F هتساوي F equal force equal mu I square لأنها نفس ال I times L over 2 by D. نشوف الكالكوليتر سوا. يبقى هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. أول هام عندنا الميو فهتبقى 2 times 10 power negative 7 times ال I square يعني هتبقى 25 square times ال L بتاعتنا كانت 35 متر over طبعا ال 2 باي راحت مع ال 4 باي، اتفضل عندي ال D اللي هي 0.7 متر 0.07 متر هتبقى equal 6.25 times 10 power negative 2 اللي هي هتبقى number C. بسم الله الرحمن الرحيم. Number 10. If the concentration of each of the holes and the free electrons in a pure semiconductor is 3 times 10 power 9 centimeter per negative cube, and when atoms of certain element are added to the crystal, the concentration of free electrons is increased to 4 times 10 power 11 centimeter power negative 3. So أول هام مادام الكونسنتريشن بتاع الإلكترونز increased يبقى هتكون N type، وبالتالي يبقى نمبر C ونمبر D هيبقوا غلط. بعد كده عايزين نعرف الأماونت بتاعتنا. تمام، فهنقول والله يبقى أنا عندي المفروض N I square equal NP، ومنها يبقى ال P equal NI square over N هتبقى equal يبقى 3 times 10 power 9 all square over هتبقى 4.5 times 10 power 11. من غير كالكوليتر او اي حاجة نبص كده قدامنا، المفروض ان دي هتبقى 10 power 9 لما تبقى سكوير هتبقى 10 power 19، هنشيل منها ال 11 يبقى يدينا 10
حوالي 10 باور 7، يبقى أكيد هتكون نمبر A، عشان اللي هي 2 times 10 باور 7 مش هتنفع نمبر B اللي هي 10 باور 10. وتقدر تحسبها على الكالكوليتر وتتأكد بنفسك، أو حتى من غير حاجة أنت عندك 3 سكوير هتبقى equal 9 over 4.5 هتدينا 2، ومنها هتبقى مظبوطة معاك إن شاء الله. Which of the following choices express the correct direction of the induced current which is generated in metallic ring by the effect of the current variation through the wire؟ هنبص كده مع بعض. أول واحد بيقول لي هنا increasing. طيب مادام increasing يبقى كأنها بالظبط الواير بيقرب من الرينج، يبقى المفروض إن الرينج تعمل لي الدايركشن بتاع الالكتريستي بتاعتها تكون بتزق الواير، يعني تبقى بتعكس التأثير. دي increasing يبقى انت عايز تزق الواير. طب تزق الواير يبقى هتعمل ايه؟ يبقى تخليهم هما الاتنين in the same direction. طيب زي ما قلنا يمينك x يبقى دي كده x وهنا شمالك o. طيب من الناحية دي برضو هيبقى يمينك x شمالك o، يبقى ده كده فعلا بيزقه، يبقى هو ده الاختيار السليم. طيب عشان نتأكد نشوف اللي بعدها. هنا بيقول لك decreasing، ومادام decreasing يبقى كأن الواير بتاعك بيبعد، يبقى المفروض إن الرينج تشده، وعشان تشده يبقى عايزة الدايركشن بتاع المagnetic تكون عكس الاتجاه. فهنا زي ما قلنا يمينك x شمالك o، وهنا يمينك x شمالك o. طيب كده الماجنتيزم ما بينهم in the same direction، يبقى مش هتشده، يبقى أكيد ده غلط. تعالى هنا بيقول لي vanishing يعني decreasing، يعني كأنك بتبعد برضو، يبقى انت الرينج عايز تشده، فهتيجي برضو تعملها، هتلاقي يمينك x شمالك o، وهنا يمينك x شمالك o، يبقى برضو in the same direction، وبالتالي برضو مش هتنفع. هنيجي بعد كده increasing، هنيجي نعملها. لو هو increasing يبقى المفروض معناها كأنه بيقرب، يبقى الرينج المطلوب ان هي تشده. طيب تشده يبقى عايزينها اسف تبعده، يعني عايزينها تبقى in the same direction. فهنا يمينك x شمالك o، هنا يمينك x شمالك o، يبقى كده not in the same، يعني المفروض كده بيشدوا بعض مش بيزقوا بعض، يبقى دي برضو ما تنفعش، ويبقى اللي choose number A. Number 12. The opposite AC circuit is in a state of resonance, so the consumed electric power from the source is. والله نشوف مع بعض. مادام السيركت بتاعتي موجودة في حالة resonance، مادام resonance يبقى البوتنشال ديفرنس عند السورس هتبقى نفس البوتنشال ديفرنس اللي عند الار، تمام. ومنها يبقى الباور equal V effect square over R. وطبعا ناخد بالنا ان احنا هنحسب الباور على اساس الار، مش هنحسبها مع ال، لان زي ما قلنا ال ما بياخدش باور، وانما بيعمل مجرد سيف للانرجي في شكل ماجنتيزم. اما هنا السي بتعمل برضو سيف للانرجي في شكل الكتريستي. يبقى انا عندي الار هي الوحيده اللي بتستهلك باور او بتستهلك انرجي، وبالتالي هيبقى في افكت سكوير اوفر ار. هو مديني هنا الفي ماكسيمم، يبقى انت عايز 0.707 سكوير times الاول 12 all square over الار بتاعتي equal 10. نشوف كده الكالكوليتر.
يبقى بسم الله الرحمن الرحيم، هنقول أول حاجة 0.707 times، هنقول 12 نقفل وتبقى square over 10 هتبقى equal 7.19 يعني تقريبا 7.2 واtt اللي هي number C. The opposite figure shows a part of an electric circuit, so the ratio between the total resistance of the connected set of resistors between the 2 points X and Y before closing switch K and after its closing. يبقى أنا دلوقتي عايز أشوف الريشيو ما بينهم. طيب before closing ال K هيبقى عندي هنا ال 4 وال 6 in series، يعني هيعملوا لي 10 أوم، وهيبقى عندي 12 و 3 هتبقى هيعملوا 15 أوم، ومنها يبقى ال R بتاعتي هتبقى 10 times 15 over 10 plus 15 هتبقى equal هنا 25 وهنا 150 over 25 تديني 6. طيب في حالة إن أعمل switch off للكي، هيبقى عندي في الحالة دي ال 4 مع ال 12 in parallel، وبعد كده ال 6 مع 3 in parallel، وهما الاتنين مع بعض هيبقوا in series، يعني هتبقى التوتال بتاعتي 4 تبقى 4 times 12 over 4 plus 12 اللي هي 16 plus 6 times 3 over 6 plus 3 اللي هي 9، هيبقى هنا 18 over 9 equal 2، وهنا هتبقى 4 وهنا 1 وعلى 4 تبقى 1 وعلى 4 تبقى 3، يبقى 3 times 2 equal 5، ومنها تبقى 6 over 5 اللي هي choose number A. The opposite figure represents quantum phenomenon, where the difference between the energy of the incident photon to the energy of the scattered photon is delta E. تمام، وطبعا احنا عارفين ان دلتا E تبقى equal E2 E1 negative E2، يعني ببساطة الانرجي بتاعت الالكترون كانت قد ايه، نيجاتيف الانرجي بتاعت الالكترون لما خرج. تمام، ومنها هيبقى عندي المفروض هو عايز ايه بقى، so the value لامدا 2 نيجاتيف لامدا 1 over لامدا 2 لامدا 1 equals. نبص كده مع بعض هنلاقي دلتا E equal E1 نيجاتيف E2، ومنها طيب ال E كانت تبقى equal HC over لامدا، يعني هتبقى equal HC times 1 over لامدا 1 negative 1 over لامدا 2، ومنها يبقى الدلتا E بتساوي المقدار ده. لو عملنا اسم على ال HC فهتبقى الدلتا E over HC equal. المفروض ان انا دلوقتي عندي مقلوب حاجتين عايز اطرحهم من بعض
بالظبط زي ما كنا بنقول 1 over r 1 plus 1 over r 2، فكنا بنقول حاصل ضربهم على حاصل جمعهم. المرة دي بالشكل ده يبقى حاصل طرحهم على حاصل ضربهم، فهتبقى لامدا 2 نيجاتيف لامدا 1 over لامدا 1 لامدا 2 اللي هو محتاجها، بيبقى كده المقدار بتاعي هيساوي دلتا E over HC اللي هي نمبر A. Number 15. The opposite graph represents the change of the intensity of the electric current that passes through an induction coil with time. So, which of the following graphs represents the change of the induced potential difference across the two terminals of the coil with the time؟ هنشوف مع بعض الريليشن. هنلاقي عندنا في الجزء ده عموما انا عندي relation between ال I وال T، يبقى دلتا I over دلتا T زي ما عملناها في اول مسألة خالص، هنلاقيها equal V over او negative V over L. وطبعا انا عندي ده يبقى السلوب، والسلوب دايما بيكون constant. فلو انا بصيت عندي على الريليشنز اللي قدامي هلاقي مفيش اي constant معايا غير هي نمبر دي. تمام؟ ليه؟ عشان انا عندي دلوقتي relation between التي والفي. طيب احنا قلنا السلوب بيبقى constant، وبالتالي يبقى الفي اللي معايا constant، وتبقى relation between التي والفي هتكون constant زي ما احنا شايفين، ومن ناحية هتبقى بالبوزيتيف ومن ناحية هتبقى بالنيجاتيف على حسب الايه الدايركشن بتاع المنحنى بتاعي او اللاين بتاعي. The opposite diagram represents the relationship between the density of the magnetic flux B that is generated at several points due to passing an electric current in two very long straight wires X and Y, which one at a time, and the reciprocal of the vertical distance 1 over D of each point from the wire. So the ratio between the intensities of the current passing through the two wires Ix over Iy equals. قلنا دايما لما نشوف اي جراف اول حاجة لازم نشوف السلوب بتاعنا. relation between ال B and 1 over D، فهتبقى slope equal B times D. طب انا كان عندي المفروض ال B equal mu I over 2 by D، ومنها يبقى ال B دي اللي هو السلوب هيبقى equal mu I over 2 by. وطبعا بما ان ده constant وده constant يبقى هنقول ببساطة ان السلوب related مع ال I، ومنها يبقى Ix over Iy هتساوي slope x over slope y. فيبقى slope x بالنسبة لي هنشوف كده هنلاقي معانا 3 و 0.75، يبقى slope x over slope y هتبقى 3 over 0.75 times هنا 0.75 عشان المفروض نقلب العلى فيه ونقلب اللي بعديه. تمام؟ times هنا الواي هنلاقيها عند 1.2 ومنها ده راح مع ده ويبقى 3 over 1.2، يعني تقريبا هتبقى 30 over
12. هنعمل بسم الله الرحمن الرحيم. على 6 فيها 5 وعلى 6 فيها 2 تبقى 5 over 2 number A. In which of following figures the equivalent capacities of the group of capacitors that are connected with each other is a maximum value. نشوف كده مع بعض مين هيديني maximum value للكاباسيتي واحدة واحدة كده. طبعا في الكاباسيتيز بنعتبرها العكس، يعني المفروض دول هيبقوا parallel، وما دام parallel يبقى هنجمعهم مع بعض، يبقى 2 plus 4 هتديني 6، و6 مع 3 هنعملها يبقى حاصل جمعهم على حاصل ضربهم على حاصل جمعهم، يعني 6 times 3 over 9 هتديني 2، يبقى number A هتديني 2. طيب number B المفروض ان هما parallel، فهيبقى 2 plus 1 equals 3. number C المفروض ان هما in series، وبالتالي يبقى حاصل ضربهم على حاصل جمعهم، يعني 12 times 6 over 12 plus 6. نعمل هنا over 6 وهنا over 6 equals 3 4 يبقى هنا equal 4. هتيجي بعد كده اللي بعدها هيبقى دول parallel مع بعض، 2 مع 2 يعني هتديني 1 عشان سيريس اسف، هتبقى 1 وال 1 parallel مع ال 4 هتديني 5، وبكده يبقى ال highest capacity is number D 5 فراد 5 microfarad. The opposite graph represented the relation between the power of secondary coil PWS and the power of the primary coil PWP of the step-down transformer, so the efficiency of the transformer equaled. زي ما اتعودنا هنشوف السلوب بتاعي، هيبقى سلوب equal، هو مديني هنا power S over power P. طب أنا أساسا power S over power P هتبقى equal إيتا، ومنها يبقى إيتا هتبقى equal 76 over 80. هنحسبها هنلاقيها تقريبا حسب ما هو واضح إن هي 95%، إن دي أقرب حاجة ليهم، لأن طبعا مش هتبقى 100% ولا هتبقى 80 ولا 75، لأن الفرق ما بينهم صغير جدا يعني. تمام، ولو عملتها على الكالكوليتر هتطمن بنفسك الموضوع ده، فهتبقى نمبر بي. Number 19. If the switch K is opened in the opposite electric circuit, then which of the following reading of the voltmeters are correct؟ والله لو أنا فتحت السويتش K تمام، يبقى في الحالة دي الريزيستنس دي هتتلغي، وهيبقى عندي فولتميتر 1 وفولتميتر 2 connected مع الباتري على طول، وفي الحالة دي هيبقى سواء ال V1 سواء ال V2 هيكون ليهم نفس الريدنج اللي هي هتبقى ال VB، وبالتالي تبقى answer number D VB and VB. Number 20. In college tube of the potential difference between the filament and the target is 30 kilovolt, then the shortest wavelength of the emitted X-rays is.
هنقول يبقى انا عندي التوتال انرجي بتاعتي اللي هي هتكون ال E times ال V equal ال HC over لامدا، ومنها يبقى اللامدا بتاعتي هتبقى equal HC over E في ال V. نحسب على الكالكوليتر. بسم الله الرحمن الرحيم. يبقى معانا ال H اللي هي 6.265 times 10 power negative 34 times C اللي هي 3 times 10 power 8 over ال E اللي هي 1.6 times 10 power negative 19 times بعد كده عندنا بسم الله الرحمن الرحيم ال V كان بيقول لي كام فولت، بيقول 30 كيلو فولت، يعني times 30 times 10 power 3 عشان نحولها لفولت. هيبقى الكلام ده equal هتبقى نمبر B، بس تقريبا مثلا هتلاقي ايه في رقم مش مظبوط على الكالكوليتر ولا حاجة. تمام. Twenty-one. When the angle between the plane of the dynamo's coil during its rotation in a uniform magnetic flux and the direction of the magnetic flux is 45, so the induced electromotive force is in the coil is. طبعا مادام 45 يبقى احنا كده بنتكلم على الافكتيف اللي هي بتكون root 2 times maximum، ف هتبقى تشوز او اسف هتبقى 1 over root 2 times maximum اللي هي الافكتيف value. يبقى ناخد بالنا يا جماعه ما نتلخبطش ما بينها وما بين الايه، يعني الايه غلط لان المفروض الماكسيمم times 1 over root 2 مش الروت 2 نفسها. تمام، فناخد بالنا من التفاصيل الصغيره دي. ماشي. 22. In the shown logic circuit, which of the following inputs produces the output D equal 1؟ نشوفهم والله واحدة واحدة كده. هنلاقي عندي إن أنا المفروض عايز الفاينل بتاعتي الدي تبقى ب1، وهو بيقول لي AND، وبالتالي يبقى أنا عايز هنا 1 وهنا 1. طيب هنا دي AND يعني أنا عايز هنا تبقى 1 وهنا 1. طيب إذا كان دي OR يعني هنا السي هتبقى 0 or 1 مش مشكلة لأن أنا عندي البي كانت ب1، وهنا دي المفروض تبقى 1 وبيقول لي نوت يعني المفروض إن هي كانت 0 عشان النوت بتاعتها تطلع ب1. يبقى كده اللي تشوز بتاعتي 0 عند ال A 1 عند ال B، وبعد كده ال C تبقى 0 أو 1 مش مشكلة. فهنلاقي الكلام ده يبقى ال A المفروض تبقى 0 وال B 1، يبقى نمبر A غلط، وهنا برضو غلط، هنا 0 1 0 تبقى نمبر C صح، وهنا دي هتبقى غلط عشان A المفروض تبقى 0. 23. A circular coil
Number 23. A circular coil of radius r and number of turns n carries an electric current of intensity I, which creates a magnetic flux of density B at the center if the turns of the coil are moved uniformly away from each other so that it becomes a solenoid. Then the length of the solenoid that is necessary to make the magnetic flux and density at the center of its axis equals B over 2 is. في الحالة دي يبقى أنت عايز الماجنتيزم بتاعت السولينويد تكون half of magnetism بتاعت السيركولر. يعني أنت عايز دلوقتي لو قلنا السيركولر تبقى equal mu n I over 2r، هنعمل لها times 2 من تحت او هنعمل over 2 عشان تبقى equal السلينير بتاعتك او السلينويد بتاعك، فيبقى السلينويد equal mu n I over l. الميو ان I مع الميو ان I وهنا هتبقى 4l يبقى 1 over 4l equal 4r equal l، ومن هنا يبقى ال l equal 4r. choose number B. A laser ray of wavelength lambda is used in holography if the phase difference between the reflected rays from the body is 4 pi, so the path difference between them is. هنقول والله ال length difference بتاعتنا تبقى equal 2 pi over lambda times path difference. طب إذا كان هو مديني ال length difference بتاعتي ب 4 pi equal 2 pi over lambda times path difference، يبقى هنا فيها 1 وهنا over 2 pi equal 2، ومنها يبقى ال path difference هتبقى equal 2 times lambda، يعني choose number C. In the opposite AC circuit, when the voltage across the coil is equal to the voltage across the electric resistance, the frequency of the source equals. ما دام أنا عندي ال voltage across ال L equal ال voltage across ال R، يبقى معناها إن ال XL equal R، وبالتالي يبقى XL equal R equal 8. المفروض إن ال XL بتبقى equal 2 by F L، ومنها يبقى الفريكوانسي equal 8 over 2 by L، وال L قال لي equal 1 over 50 باي، يعني هنطلعها فوق تبقى times 50 باي، ومنها الباي هتروح مع الباي، وهنا over 2 تبقى 4 times 50 equal 200 hertz، اللي هي number C. When an AC current of a very low frequency passes through the voltmeter, the pointer of the galvanometer. قلنا مادام أنا عندي ال AC بتاعي يعني different في الدايركشن بتاعه و different في ال amount of current، يعني ال current بتاعه different في ال amount و different في ال direction،
وبالتالي لو احنا بصينا وقلنا مادام low frequency يبقى قلنا في الحالة دي البوينتر هيفضل يروح يمين وشمال، يعني هتبقى number C deflects right and left on the side of the 0 point of its scale. "27. The linear momentum of a photon frequency 1.5 times 10 power 13 Hz equals". نقول والله بسيطة خالص، احنا عارفين كويس قوي ان المومنتوم of electron PL of photon آسف PL equal H nu over C، هتبقى equal، نفتح الكالكوليتر بتاعتنا، هنقول H 6.625 times 10 power negative 34، ده كده H times النيو عندي عاملة كام؟ 1.5 times 10 power 13 over C اللي هي 3 times 10 power 8، تبقى equal 3.3 times 10 power negative 29 اللي هي هتبقى number A. In the opposite electric circuit, the reading of the ammeter is 1.25 ampere. So when replacing the ammeter position with the battery position, the reading of the ammeter becomes. والله لما تبص في السيركت عندك هتلاقي عندك الريزيستنس اللي عندك resistors 6 in series مع ال 6 وال 3 اللي هم parallel، وال A متركبة مع ال 6 اللي هي parallel مع ال 3 مش مع ال 6 اللي هي series. تمام. فلو انت عايز ببساطة بيقول لك نبدل الاميتر مكان الباتري، يعني عايز تبقى هنا الباتري وهنا الاميتر، هتبص هتلاقيها بقت برضو عندك ال 3 وال 6 in parallel وin series مع ال 6، والاميتر مع ال 6 ال parallel مش مع ال 6 series، يعني هتبقى the same circuit وهيبقى the same current، يعني هتبقى 1.5 زي ما هي 1.25 زي ما هي. 29. In the shown electric circuit in the figure, when closing switch K. والله لما نيجي نشوف بعد ما تقفل الكي هتلاقي الكارنت بيعدي على الاي عادي جدا، فهتبقى turn on مفيش مشكلة خالص. لكن هيجي يمشي هيبص هيلاقي عنده الواير وهيلاقي عنده resistance، فمش هيرضى يمشي في resistance، وبالتالي البي هتبقى turns off، وبالتالي تبقى number B whereas lamp A remains and the lamp B turns off. يبقى lamp A هتبقى زي ما هي remains opened، أما B هتبقى turns off، ويبقى ده number 29. number 30.
A circular color, a circular. Number 30. A circular coil that consists of 25 turns and has a cross-sectional area of 0.65 meter power 2 is placed in the plane of the bag perpendicular to a magnetic field of flux density 0.3 Tesla. If the coil rotates 90 degrees around an axis in the same plane so that its plane becomes parallel to the flux through 1.5 seconds, an induced EMF is generated in the coil that equals. هنقول والله الكويل بتاعنا كان perpendicular، ومادام perpendicular يعني الفاي ام بتاعته هتبقى equal BA. بعد كده بيقول rotate around 90 degree، ومادام 90 degree يعني هيبقى في الحالة دي parallel، ومادام parallel هيبقى الفاي ام equal 0، ومن هنا يبقى دلتا فاي ام هتبقى equal 0 نيجاتيف BA، يعني هتساوي نيجاتيف BA. نشوف من قانون فاراداي المفروض EMF equal نيجاتيف عشان لينز N دلتا فاي M over دلتا T، ومن هنا هتبقى equal هنا الدلتا فاي M بنيجاتيف BA، نيجاتيف بنيجاتيف تبقى بوزيتيف، والN مديهالي ب25 times البي في ال A يعني هتبقى 0.3 تسلا times ال A 0.65 over التايم بتاعي كان 1.5 second equal. احسبها على الكالكوليتر. يبقى 25 times 0.3 times 0.65 over 1.5 هتبقى equal 3.25 فولت اللي هي نمبر دي. وبكده نبقى خلصنا حل النهاردة. أشوفكم إن شاء الله بعد بكرة، وزي ما قلنا في بداية الفيديو إن شاء الله هنكمل مع بعض ال 15 إكزام لحد النهاية. النهاردة كان هاف إكزام، والحلقة الجاية هنكمل الهاف إكزام 1 برضو، ومن بعد كده هنبقى شغالين إكزام باي إكزام، وهنحاول نكثف العمل بتاعنا. مبدئيا هنبقى شغالين يوم ويوم إن شاء الله، يعني يوم شغل ويوم عرض، ولو توفر من الوقت زيادة ممكن نشتغل كل يوم. المهم ان احنا بإذن الله قبل العيد نكون مخلصين ال 15 موديل اكزامز. يا ريت لو تدعمونا باللايك، ولو تدعمونا بالشير عشان الفائدة تعم على الكل. ومش محتاج افكركم ان مشاهدتك معانا والشير بتاعك هو اقل دعم ممكن تقدمه للقناة. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.